السلام عليكم خوتي، معكم زينون. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. كيما راكم تشوفوا اليوم رانا في Black Ops 3، mais هاد المرة رانا في ال campagne ولا سولو، واليوم معايا امين bien sûr. Yo، السلام عليكم، j'espère que راكم bien. معكم امين، واليوم انا جاي بكم كيما قال زينو، ان شاء الله نبداو la campagne تاع Black Ops 3 coopération. كيما قلت لكم في نبداو كيما قلت لكم في la vidéo اللي فاتت، السولو هاد المرة ولا ال campagne هاد المرة في Black Ops 3 داروا فيه coopération، تقدر تلعب اربعة. Bon، نخليكم تاع ال cinématique وما. Est-ce que تخلينا نتفرج ال cinématique. The sheer scale of this disaster has overwhelmed the authorities. واو، graphisme كي داير. Superstorms continue to hammer the region, hampering relief efforts. These are uncertain times. Our future depends upon the choices we make. As populations continue to expand, megacities emerge worldwide. The extreme conditions have led to a vast exodus of displaced residents. WA bases were on high alert this morning. Direct energy air defenses neutralized the attack almost immediately. Protesters and local forces clashed again today, resulting in yet more bloodshed. Make no mistake, this is a new Cold War. We may not always see our enemies, but they are out there. My name is Jacob Hendricks. I'm your new CO. This is Egyptian Minister Saeed, taken hostage by NRC forces 2 days ago. After the uprisings in Cairo, they may want to make an example of him. Punish him. We're not going to let that happen. Just so we're clear, if this goes wrong, you never existed. ياك. Yo، عدنا. هيا دركا. عباك normalement ندير لهم سنعود بعد قليل. عدنا دي شابه. بي شاد The الحبوبه. NRC are going to be here soon. We got about 1 minute. Bon، على حسب واش قالوا، يعني واش ضربت الله في الانترنت، قلت لكم l'histoire normalement اطول histoire تاع Call of هكذا امين، يعني 10 سوايع normalement اللعب. 10 سوايع طويلة. لا، par rapport les Call of الاخرين 4 سوايع، 10 سوايع طويل. تبان طويلة بزاف اي. اي double اسمك. Cargo Double شوية. 4019er, we have a fuel fire Doublons. on runway 19. Double Course for descent. landing to runway 11. Please confirm. هو استوديو كاع. اهربوا. مشهد تاع Holy Call of. shit. واو. Bon جماعه، كيما قلت لكم la dernière fois، هاد ال coopération هادي ولا هاد اسمو la vidéo راح تكون test برك. او صحابي، انا بديت نتيري direct. بغيت نقتلهم انا ثاني. هاي عندك يا نقتلوهم على بالك. قول والله. شقموني والله شقموني انا. باك بديت نتيري ما خليتهم. قلت لكم تستيو عادي، يعني ديروا la vidéo test، عجبتكم اللهم بارك نكملوا، ما عجبتكمش ما قال حد. ما درنا والو، ما شفنا والو. ما درنا والو، ما شفنا. عاود. ما حبش يجري لي. كاع كيف كيف، بصح راني انا ديت على البياسه. These uniforms should Oh. to slip by والله والو، البحر حيولي، اصبر والله ما تصرى. your mouth shut. ما على باليش كاع وين يا تجري. وين وين راحوا؟ نروحو؟ Security stations across the way in the tunnels. Once there, وين راهم les we'll be able to tunnels هادو؟ pinpoint the minister's exact location. Heads إيه، and منا weapons نروح. down. تو قاعد تحشم فينا يا زينو. Until we make a grab. تحشمش. ايه، هو ما جاش، هو راه طار، انا واش ندير له؟ دوكا la faute تاعي، la faute تاعو. ما فوت تاعك. خليني نتمشى ما اصبر يا الشبكة ندورو هنا les zombies. صبغة. حقا اسمع، قال لك كي تغلق اسمه l'histoire ما بايش ولا شنو difficulté ولا يفتحوا لك واحد ال mode تاع زومبي، تجي l'histoire مخلطه مع الزومبي. ابا bien. سمعت بها؟ ياه، انا فت عليه وما قتلتهش، ما شافنيش. بدي كنت نشوف هنا راكم مازال نفرق بين les ennemis و les alliés. وكاع كيف كيف. هاي يتلاقي امين. وين هاي تلاقي وين؟ والله غير لا، لاقات وين لي. تلاقي؟ شو شعر والله عندك غير ping؟ شو شعر عندك ping؟ Ping، اصبر نشوفو ping، ما افيشاوليش. اه، ما يتافيشاش. Network. المهم ما يتافيشاش، تلعب لا. 4 barres، تلعب 4 barres موح. وكي 4 barres؟ ها؟ كي 4 barres؟ Taylor, we're at the security station. Moving to secure. هذا بال pad يوري لك les barres اللي عندك. Let's do كيما this. يا ثقيل حبيبنا، ثقيل. عندك الزهر ما جيتش انا تما. ندي لك انا، اصبر خلينا. أرتايم. رصاصة مازال ما تيريتها. تيريت انا غير مع البديه زوج رصاصات ولا ما. هذاك تاع بالي انا les alliés ومن بعد ما تيريت. اصبر اصبر، كاين نفس ندوها. هاي لك. كاين حاجه. بالك انا خليني انا. نكونيكتي. خليني نكونيكتي شويه، عندي شحال ما حليتش فيسبوك. Taylor, scanning for package. Waiting for hit on facial recognition. Other hostiles. السيدة كانت لها البرد مسكين. I thought it was only راك the تشوف زينو؟ So did I. تشوف يا صادق. عندك. Sons of bitches. استحفظ عليها محمد. ردخ عليها. Brutality. في المنطقة الصناعية. I'll be timing. بقاو 2 دقائق حنا. Son of a bitch was never funny. يا كاين حاجة You sound هنا. like the voice of اسمع، كاين عفسه ندوها Trust تحت. me. I كاين am. حاجة هنايا. يفتح الباب، افتح. اصاحبي. افتح تشوف. اوه. بالك، أوه. نجري. بالك. Jump shot. بالك، سرح سرح سرح، بالك بالك، سرح بالك، ما عنديش الوقت. اباك شغل. اوه، ايه ما تبهدل، اي ما تبهدل. طقطق عليا كاميو، طقطق عليا كاميو، سكتني سكتني، تبقاش تلعب بهدلني. عليا. بهدلني بهدلني بهدلني، عطاوني trophy، بهدلني. طب trophy ريانيميتني، سموك طيح روحك باش نغيانيمي. ماشي ريانيمي، والله ما ريانيمي. ها ريانيمي، روح ايوا. والله ما ريانيمي، بحري ما عندناش نلعبوا في تحسب أحسن. زومبي. ما تبهدلناش، ما تبهدلناش. زعما عنده 10 les platines. هي قيب وين تيرا لي هذا؟ لا، تيرا لي تحت الارض هذا سير. وين تحت؟ ياتوك الرصاص من الفوق ها. زعما عندك 10 les platines، حالتك حاله. راك تشوف باش ما تقول، اسمع، باش ما تقولش ما دارليش publicité. 10 تاع les platines جايبهم في 6 mois وكاع. اه صح، صح، بديت جنيني. ها هذيك هي، oui، 6 mois، 6 mois شي يكذب. ياك شو كدير؟ I'll take point. اسمع اخي، الطفله انت يا. دير لي شنش. Interrogator has his back to the door. ها راك تعرف. 2 sentries inside. اوكي، حاجه هنا. كوليكتيتها. On my mark. واش هادي؟ كل واحد يدي صوالحه ولا انا ديتها تعدلت لك انت. انا ثاني وين ديتها. صدموا. قصد هيا قريب قتلت السيد هذا. Here to extract you. قاعد تنتيري عليها عادي. اسمع، بصح شغل graphisme ما تبدلش، grave grave كيما Advance. لا شباب. No time. لا شغل هو تبدل صح، تسقم شويه mais pas tellement، ماشي كيما كان هذيك la différence الكبيره كامل. شباب شباب شباب. شغل شوف، لا لا، même les gamers تاع ال Call of، شغل في هاد Call of ما ركزوش على graphisme كاع، فاهم كيف؟ على شغل Advance كان graphisme قوه، هنا كانوا يستناو برك اللعب يكون كيما هذا. افتح افتح. عندك صح. هاوليك تاع l'acide امين، هاوليك. سمو خليل هذا. ايه، والاخر سعيد. خالد السعيد. Minister. Khalil. سمو خليل ماشي Can you خالد. fight, Khalil? Always. Minister. We'll grab a weapon أوه، from the درت locker حفيفة room كيما up ahead تاعي. and reprogram it to match your biometrics. شكون هذا؟ خالد برك برك، ماشي مرازي من الفوق انا. لا، ماشي شغل militaire. Sounds like they're finally on to us. Let's move. Let's move. باينه باينه بك والله، ينوض داك 6 تاع الصباح بالصبح. كيفاه؟ لا. Name is Lieutenant باينه Khalil. بوك militaire ولا. يا وين راحوا؟ حسن كيما هاك. لعب خفيف، لا لا، يلعبوا ثقيل لا. Get ready to 100 go les loud. pompes على الصباح زين انت. Les pompes على الصباح، لا، قال لك أبوك يتلعب. Militaire. اصبر. ما كنت عندناش نزعل. اكزون، ها غادي يطيح. امين امين، وهادي هادي وقلت لي نلعبوه réaliste، حالتك حاله. Get to the elevator. ولا ما على دوك باليش تشوف. باش. دوك تشوف les grenades كشي بداو يطيروا. يسموها trophée يجي عندك. اسمع تلاقي شوية والله. عندك كنوبيس. Drop your weapon. حنا ولا نتوما؟ Lower them now. We're dead if we do. Trust me, we're dead if we don't. Drop them. Good boy. راك تشوف السما زينب. شوف زينب اي رصاص. الله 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 الله، رصاص او داير حاله. دعوة روبلت. Too late. مغيات Imaginary watches for us. سموه تيلور. هيا يا بحري، هيا اجري اجري قلع. مش سبقك انا، عندك اسم. هم يقولون ها اطلع ولا خليني نطلع. اصبر اصبر، رصاص. عندك درت لهم. مزيان ما جاتش كاينه barre de vie تنخلع عقليتي. Tear them up. يا قيبست shit. ايوا تقيبس وراك. انا تما برك. يا زينو تحشم فينا كاع كيما هاك. تنوبيست. تنوبيست. داير كراو. موسيقى عجب. يا بالك بحري. Our weapons are no good against that APC. ما تيريش عليه، قال لك نوزع Get us من down that VTOL. Aim for the missile. روح معايا روح معايا. We ain't doing shit to that APC. اصبر على حبي انجليزي ما حبش يزرزح. انا قال لك خدام عندك كل 5 دقائق غي عندي غادي نموت انا ثاني. 5 دقائق نغيانيميك. APC is down. Diaz, I'm in position. Copy that. Hendricks, rendezvous with Hall on the other side of the hangar. سمعوا كاين سيرة كاش trophée تاع terminer solo بلا ما تقيبس sûrement. لا ما كاش. Call of Duty ما يديروش. هذاك في كاش جا واحد اخر. oui راني معاك. تاع Call of Duty محال. سمعوا ما كاش لنا كاش ما ترفد لنا. اسمع ما فيهش تاع collecter كش عفسه كيما اللي Call of الاخرين، normalement فيه. فيه. هذيك الاخر مشى في الحد دار له عملية تسلل تاع سونسمي. حتى les armes بقات تبدل لهم الشكل. normalement تقدر. لا قداش نبدل انا؟ عندك شقصت من ال grenade. انا تاني صباحنا نتيري في ال grenade ما جات حتى وحده، ما جاتش كاع trophée هذا. واش داك؟ وقلت خلطها. مازال ما عطاونا اللي تمشي في الحياة وال double jump. ما كان والو، ما درنا والو. والو نشفى. مازال هاد ال mission الاولى. اسمع بصح رانا شغل هيجيني جدك غير تجري تجري تجري. c'est vrai تحسب. تحركت انا. تقتل ولا غير تفرج؟ انا نتفرج. تصفية. بصح les armes شابين. تلعب هذاك arme سمو كوبا ولا ما على باليش. والله ما على بالي اسمه كاع. واش عطاولك انت؟ يا ديك الحية. يا ما يقيسو فينا. اسمع ما يقيسو فينا. لا. واي شنو؟ عندك خازن بالله لي الطريق. اقعد راقد اقعد. Taylor, Alpha 2 team has rejoined for exfil. وين غادي نموت؟ Comes easy now. ماشي زرزاحة بالك. Extract is the satellite tower. حاولنا كلش، ما يزرزح ما يصوتي ما يدير والو. يجليسي عندي normal انا. ماشي يجليسي سبحان الله. عندك. ها هو يجليسي صح. تحشم في روحك انت. والله ما حب. ايوه شنو هذا؟ جاتني بحري. شا؟ جاتني هاد العفسة. مالك؟ شا هذه؟ شغل الله قالي. لا لا. عندك les robots. زين اقتل ال grenade ال grenade. يا شا les robots. ادخل لا روح ادخل. ادخل زين. ندخل. ديك الدار. يا جدك ابيك دخلت زهر والله دخلت زهر. انت اللي دخلت. وانا قاعد نقاوم. اعطوني بلاصتي انا تاني قاعد تراقد مرة. دابا عطاني trophée. كيا قلت لك بلي trophée. ايه انا راك بوطنا باش اخرى لا لا. بصح. اعطوني هادي. Your team will escort the minister to the extract. We'll go back to the house. وين درنا بلاصة يا. قلنا ابي نضيق انا. ربي لا قعدت مضيق. تعلقوا في الروضة شبيك. يا صاحبي طلعت هي بالك. ما بغاش يطلع لي. الشيخ ايه. هذه خلوه افتح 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 ابقى قبل ما يفتح بديت نتيري هنا. اطلق والو زين هو. صار عليك انت ونتيري عليك. عندك. استحفظ دم محمد. شكون هذا؟ انا عليهم هو. خلطنا احنا يعني جاب لي التقيا هذا قاعد نمشي شوفير. حاوزه عطيني بلاصتي تشوف. تشوف. بصح هذا خاطئ سوقان كاع ما عندوش permis ولا شنو؟ راك تشوف. سوقي مليح ولا خلينا نسوقي. عندك لصقنا في حيط رب. يا رب يا رب شكون اللي يتيري عليا؟ صدمو جدك صدمو. مورانا ما قديتش ندور على بالك انا كيرو مورايا ما قديتش. انا ثاني انا نتيري قدامي. مورانا. ابا كان نتيري على الله ما نشوف والو. normal تيري باقي اصبر نقدر ندور شوية. enfin فهمت روحك حبيبنا enfin. يعني كنت قادر من المقبل كنت قادر démarrer سما démarrer سكارة سما. لا من الاولى قلنا ما نعرفش نسوق، خليني انا نسوق في بلاصتي. رب حمار هذا. déclarer من الاول اش طحنا خشين. انت permis ما عندكش. الكود ما عاود 10 خطرات السيد. مازال حاصل في ال circuit، عنده 4 سنين هو في ال circuit. toujours انا نطيح bien sûr. طحت انت ثاني. في ميزك حسب الجو تاعك انت غير انت تطيح. لا قلت بالك انت شغل VIP ما تطيحش خاص ما شايف كيف؟ لا بدليش هذيك الصوالح ما عمرك متبقاش تخرب لي في الليغ. défendi عليها défendi. هي قبس défendi انا ندير وين راك زين؟ قبس نوضني. ها قدم شوية عندي انا كش نوضك. ها روح منا. عندك شي grenade قصتها. لا غير قص في ال grenade. بالك بحري بالك ندير لك جنيني. انا جاك انا شايف حبة. اسمع بداو ال RPG والشبيبه بدات الحالة تقرص. عندك كورني ب RPG. طحت انت ثاني ولا غير انا؟ طحت انا. عندك خلاوني ولاد حرام. تفو. اي عندك انت هربت؟ خلاني جبدني الرامو. ود الحمار الله خير. عرفت يخلصوها غالية هذيك. الحين قلع له يده. يا قطع له يده. قطع لي يدي، قطع لي يدي. ها يدي. اكراي رجلي. عندك اكراي يا يما. اسمع فيلم رعب هذا. محمد ماشي الصاو هذا محمد Call of Duty. اك غلط محمد. عندك كرشه كي داير. محمد Call of Duty ماشي صاو. يو لحقت بكري يا حبيبنا بزاف بزاف. ما غادي ما غاديش. Bon هنا تخلص الفيديو تاعنا جماعة، ان شاء الله تكون عجبتكم. تسينا برك ال mode تاع coopération وشوية من السولو. اذا عجبتكم la vidéo وحاكم حابين نكملوا l'histoire كامل تاع Call of Duty Black Ops 3، كتبوا لنا تحت في les commentaires، ماشي مشكل نكملوا لكم l'histoire باش حنا لاعبينها coopération. ما تحبوا ندير نونجيستريوها ونحطوها ماشي مشكل. ان شاء الله تكون عجبتكم. امين كش ما عندك تهضر؟ Bon ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. ان شاء الله نتلاقاو في les épisodes الجايين اذا كملنا l'histoire. ما بقى ليا غير نقول لكم السلام، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر. الله في روحكم، سلام.